فعلا ملي كنسمعوا داك الصوت ديال الشتا واش فعلا كيساعدنا على انه يحسن من جوده النعاس ديالنا اللي la plupart فينا كيعاني منه؟ كيف العادة قبل ما نبداو، انا محمد اوتن، مهتم باي حاجة متعلقه بال productivity او neuroscience. ما تبخلوش علينا ب les likes و les commentaires، حيت التفاعل ديالكم هو اللي كيخلي ان هاد القناة تزيد لقدام. شكرا بزاف. اول حاجة خاصنا نعرفوها على الصوت ديال الشتا هو انه كيتصنف علميا ب white noise، يعني باللغة العربية الضوضاء البيضاء. اول حاجة هو انه كيمتاز انه كيحجب داك الصداع اللي تيكون على برا. ثاني حاجة هو ان داك الصوت ديال الشتا كيخلي الاعصاب ديالنا تكون مهدنه، حتى انه كيرسل اشارات للدماغ ديالنا اللي يكون في المرحلة ديال الهدوء والاسترخاء. ثالث حاجة هو ان داك الصوت ديال الشتا كيقلل من stress اللي كيجينا، وحتى انه كيساعدنا على انه يحسن من جوده النعاس ديالنا، اللي كيخلي ان دوك الترددات اللي تيكونوا في الشتا يدخلنا في المرحلة ديال النوم العميق. داكشي علاش كتلقى راسك شبعتي نعاس في الوقيته اللي كطيح فيها الشتا، كي دخلتي في المرحلة ديال النوم العميق.